Bonjour, ça fait longtemps que je n'ai pas parlé avec vous, pardonnez-moi parce que j'en ai beaucoup de travail. أهلا وسهلا بيكم بقالي كتير ما كلمتكوش متأسفة جدا بس vraiment كان عندي شغل كتير جدا. Aujourd'hui on va parler sur le DELF A2 junior ou A2 scolaire et comment on peut passer la production d'oral facilement. النهارده هنتكلم عن الدولف A2 سواء كان سكولير او جونيور، هو عموما كلهم زي بعض تقريبا. وازاي ان احنا نعدي المرحله البرودكسيون اورال سافودير بعربي يعني لما تتقابل مع البروفيسور وتتكلم معاه شفوي. داكور. طيب قدامنا هنا في الشاشه ازاي بيكون متقسم البرودكسيون اورال. دونك عندنا 3 étapes: 1 entretien dirigé، 2 monologue suivi، 3 exercice en réaction. طيب premièrement بيكون عندنا préparation 10 minutes، 10 دقايق التحضير، وطبعا بنعدي قدام اللجنة ما بين 6 7 دقائق تقريبا. دونك يعني ايه entretien dirigé؟ entretien dirigé ça veut dire انك تعرف نفسك تو سامبلومون، يا اما يكون انت تعرف نفسك ديريكتومون، الواحد بيكون حافظ البريزونتاسيون بتاعه هنتطرق ليها اكتر. تاني شيء مونولوج سويفي، وهو بيكون عبارة عن كونفرساسيون بيتي ديالوج بينك وبين اللي هيمتحنك. تالت شيء بيكون ده اللي شويه عايز له بريباراسيون اكتر، بيكون عباره عن موضوع بيديك ورق 3 4 5 وانت بتختار موضوع اقرب حاجه انت تقدر تتكلم عنها، وبتتكلم ما بين 3 دقايق تقريبا كده. لو ما عدتش، لو لازم يكون في ذكاء في الامتحان، ازاي اني اعدي من غير ما اخلي الاكزيماناتور انه يسالني، لانه انا لو مثلا باغ اكزومبل انت عندك لازم تتكلم في 3 دقايق، فلو احنا اتكلمنا مثلا في دقيقتين فكده خليت لك فرصه دقيقه، فدونك هو هيسالك، ممكن يسالك اي حاجه وتقع حاجه انت مش عارف ترد عليها بالظبط. دونك لازم يكون عندنا الذكاء، ازاي انا اغطي الموضوع بتاعي كله، ازاي اني ممكن اعدي ال3 دقايق كمان اتكلم بحيث اني اخلص الوقت بتاعي واكتر، فبالتالي يوقفوني ويقولوا لي اغات اي ميرسي وخلاص كده خلصت كل بتاعي. هنكمل ونتعرف على كل ايتاب على حده وازاي انك تعديه بسلاسه. داكوغ. طيب هنتكلم دلوقتي على الانتروتيان ديريجي اللي هو الاكزرسيس 1، وبيكون انفيرون 1 مينوت 30 تقريبا دقيقه ونص. دونك ايه بيحصل فيه؟ l'objectif se présenter, parler de toi-même. Le candidat se présente puis parle de lui-même et de son environnement proche. Vous pouvez lui poser طبعا الجمله دي للبروفيسور اللي بيمتحنك. Vous pouvez lui poser des questions complémentaires si cela vous semble utile. طيب ايه معلومات لازم تكون حافظها او حافظاها؟ طبعا بنعمل بريزونتاسيون، لو اي حد حابب اساعده في البريزونتاسيون ممكن تكلموني تبعتوا لي على القناه. دونك هنا لازم ادي des informations sur mon identité, nationalité, l'âge, famille, etc. يعني ببتدي باغ اكزومبل لو انا بقول طبعا لازم احيي سالو او بونجور. دونك خلينا في سالو en général عشان ما تتلخبطوش. Donc salut, je me présente, يعني أنا بقدم نفسي. Je m'appelle Amina, j'ai 40 ans, je suis égyptienne et marocaine. Par exemple ممكن نتكلم على la famille، لو الواحد marié بقول je suis mariée، أو je suis divorce، أو أقول لو أنا طالب par exemple هقول je suis étudiant، je suis étudiante. يعني المعلومات اللي هي خاصة بكل شخص ازاي احنا نقولها. طبعا بنتكلم على الجو، الوزير. الجو يعني الحاجة اللي بتحبها، يعني باغ اكزومبل وكمان لو في سبور براتيكي. يعني سبور براتيكي ça veut dire الرياضة اللي بمارسها، يقول je pratique le tennis 2 fois dans une semaine، يعني بمارس رياضة التنس مرتين في الأسبوع. ممكن أقول le vendredi je vais au club avec mes amis بالنسبة للجو بتاعي، أو je préfère aller au cinéma، j'aime bien rester à la maison. يعني حسب الجو بتاع كل واحد. طبعا ده ما بيكونش مونولوج، بيكون انت بتتكلم او انت بتتكلمي ديريكتومون معلومات عامة عني، الاسم والسن والعيلة بتاعتي. باغ اكزومبل نقول جي دو فرير اون سور. ممكن اتكلم على البارون بتاعي، او مون بير s'appelle Ahmed, il est ingénieur, ma mère s'appelle Najat, il ne travaille pas.
او اقول الي دكتور، حسب مهنه كل حد. طبعا مش شرط اقول الحقيقه لانه مش شايف البارون بتاعي. يعني ممكن واحد يحفظ بروفيسيون سهله بالنسبه لكم وتقولوها، يعني تكتبوها. هو ده عباره عن موضوع لازم يتكتب ويتحفظ ويتكرر كذا مره عشان يبقى فصيل اللي الواحد يقوله طبعا بالنطق السليم. وعلى استعداد اساعد اي حد لو هيمر بالاكزامان اللي هو بولف ا2. احنا هو موضوعنا النهارده. دونك ده بالنسبه للانتروتيان ديريجي، هو البريزونتاسيون ou parler de toi-même. D'accord? On a environ 1 minute 30. هنا قدامنا بعض المونولوج سي في اللي بتكون، يعني اغلب المونولوج في الايتاب دي، في المرحله اللي هي ا2. Premièrement عندنا بريزونتي امي اون امي. Que faites-vous ensemble? Que pensez-vous de l'amitié? هنا بقدم صديق او صديقه، بعمل ايه معاه، ايه رايك في الصداقه. طبعا دي 3 اسئله مركبه بجاوبها tout facilement. يعني بقول je vais parler sur mon ami intime احمد. il a le même âge que moi. بتكلم عن صديقي المفضل ومن نفس السن بتاعي. سؤال تاني que faites-vous ensemble؟ ممكن اقول chaque week-end او chaque congé on va au club pour pratiquer le tennis. ممكن نقول par exemple on joue au football. يعني اي رياضه بتفضلها. طيب que pensez-vous de l'amitié؟ ايه رايك في الاميتي؟ ممكن اقول tout simplement de phrase سهلين خالص، ان اقول l'amitié ça veut dire quelqu'un qui m'écoute quand j'en ai besoin de lui. l'amitié اني شخص اكون الاقيه لما اكون محتاج له. يعني تو سامبلومون بالنسبه للاميتي. طبعا هنكتب كل المواضيع دي. دوزيامون بارلي دان بيرسوناج سيليبر. بوركوا لابريسييفو؟ نتكلم عن شخص مشهور وليه انت شايفه ليه بتقدره. طبعا حسب كل واحد هيتكلم عن شونتور شونتوز اكتور اكتريس. او باغ اكزومبل لو هنقول مثلا شونتور، مش عايزه اقول اسامي عشان ما بقاش، يعني كل واحد يقول ممثل او مغني اللي يفضله. تالت شيء عندنا بريزونتي فوتر فيك فوتر كارتيه كيل سون فو زوندرو بريفيري. بتكلم عن المدينه بتاعتي، الحي بتاعي، الاماكن اللي انا بفضلها. طبعا الفي هقول جو في دون اون غراند في. mon quartier هقول على الكارتيه mon quartier calme. dans mon quartier il y a par exemple un club, supermarché, des pharmacies, de cinéma, un parc. يعني الاماكن اللي عندي لازم اكون عارف الفوكابولير اللي بتكون في الفي. وبقول لوندروا بريفيري، بقول اكزومبل مثلا جو بريفير aller au parc avec mes amis au congé pour respirer l'air propre. بحب اروح بارك عشان اتنفس هواء نظيف مع اصحابي. رابع حاجه raconte une journée type quel jour de la semaine préférez-vous pourquoi؟ بتكلم عن يوم كده يعني بالنسبه لي احسن يوم في الاسبوع لي. يعني باغ اكزومبل اقول mon jour préféré c'est le vendredi parce que dans ce jour-là je rencontre mes grands-parents et ça me fait plaisir de jouer avec mes cousins. يعني هقول يوم المفضل هو يوم الجمعة عشان بقابل جدي وجدتي، وكمان بلاقي فرصة اني بلعب مع ولاد عمي او ولاد خالتي او خالي اللي هي الكوزان او كوزين. D'accord. 5 racontez vos dernières vacances. Quelles sont vos destinations préférées؟ بتكلم على اخر اجازة وايه هي ايه انا رحت، ايه الاماكن المفضله اللي بحب اروحها. طبعا ناخد بالنا من طريقه السؤال. ده سؤال عايز مني ان نتكلم بالزمن باسي كومبوزي غير الاربعه اللي فاتوا. الاربعه اللي فاتوا اتكلمنا بريزون سامبل عادي جدا، بس هنا لازم اتكلم عن باسي كومبوزي. دونك هقول مثلا j'ai voyagé à Paris en voiture pour une semaine avec ma famille. هنا ممكن ادخل بقى كونديشنال مع اني انا اتكلمت على باسي كومبوزي او جيمري. انا حبيت كونديشنال طبعا بيقول حاجه انا بحبها وحاجه يعني ممكن اعملها كمان في الفيتور. يعني جيمري retourner dans cette vie parce qu'il était très مثلا extraordinaire عشان حبيتها كتير. quels sont vos projets sur cet été؟ ايه هي مشاريعك لهذا الصيف؟ طبعا هنا هتكلم بفيتور سامبل. دونك هقول باغ اكزومبل ممكن نفس الجمله اللي انا قلتها في 5 اقولها في 6 بس بالفيتور بروش.
مثلا انا بقول مثلا، يعني ممكن تعمل اللي انتوا عايزينه. دونك ممكن نقول باغ اكزومبل l'été prochain je voyagerai à Paris avec ma famille. 7 parler de vos goûts alimentaires, quel menu préféré. هنا بتكلم عن الغذاء المفضل ليا وايه المنيو اللي انا بحبه. يعني باغ اكزومبل نقول جو بريفير باغ اكزومبل البولي، لازم اكون عارف الفوكابولير تاع الاليمونتير. جو بريفير البولي، la viande, le poisson avec du riz, des frites, des pâtes. Mon menu préféré c'est que par exemple on dit ويت عندنا كالفات دلاني بريفيريفو. ايه هو المناسبة العيد اللي بتفضلوا بيجي في السنة، pourquoi وديكريف une fête vous avez particulièrement aimé، وايه هو العيد اللي انت بتفضله. ممكن هنا طبعا عندنا فات دو موتون، عندنا فات دو برانتون، يعني حسب كل واحد بيحب ايه وليه. هيقولوا racontez un film que vous avez vu au cinéma، نحكي عن فيلم شفناه في السينما. aimez-vous aller au cinéma، بتحب تروح السينما avec qui مع مين. quel genre de film، ايه هو النوع بتاع الفيلم اللي بتحبه. quel film détestez-vous، الافلام اللي بتكرهها. quels acteurs préférez-vous، ايه مين الكتاب اللي بتفضلهم. يعني تقريبا دي الموديل اللي قدامنا. عندنا quel livre avez-vous lu، الكتاب اللي قرأته. racontez un livre que vous avez aimé، الكتاب اللي انت حبيته. quel est le plus beau cadeau que vous avez reçu، هي أجمل هدية أخدتها. raconter ممكن أقول عنها aimez-vous offrir des cadeaux، أنت بتحب تقدم هدايا لحد. 13 عندنا décrire votre maison et votre chambre، quelle pièce préférez-vous chez vous. بوصف المنزل، بوصف الأوضة بتاعتي، هي أفضل مكان عندي في الميزون اللي أنا بفضله. بكده نكون خلصنا فيديو النهارده، واتمنى تكونوا استفدتوا وتشوفوا نوع الاسئله اللي بتطرح. دونك اي استفسار سيبوه هرد عليكم زي العاده، وان شاء الله هنبقى نكمل مع بعض عن كل شهاده دولف، سواء A2 سواء B1 B2 C1 C2، هنتكلم عنهم واحد واحد. ولو حابين نماذج امتحانات سواء compréhension écrite او compréhension orale لاي شهاده، ممكن تسيبولي لات وانا هحط لكم وادربكم عليه. دونك بون جورني واشوفكم على خير. au revoir.